السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد التمرين ديال لي غوت اي اوفراج دار اللي تحط الجيني سيفيل في 2018 في الاو اف اف ليكزامان دو فان فورماسيون. قال لك سوا افير ليتود دان بروجي روتيير entre parenthèses considérer une zone humide, vagues zone stable et drainage type 2, zone non inondable, chaussée souple, la durée de vie et à choisir, qui va supporter le passage d'un trafic TPL5. قبل ما نبداو في هاد التمرين خصكم تكونوا عارفين بزاف د العلاقات بحال خصكم تكونوا عارفين بالنسبه لليهود عندنا علاقه اللي هي لانديز دو بلاستيسيتي انتيغال ليميت دو ليكيديتي ناقص ليميت دو بلاستيسيتي. هذيك كامله كناخدها بالبورسونتاج. والقاعده الثانيه خصكم تعرفوا تكونوا عارفين باللي داك لي تيب شوسي كاين شوسي سوبل شوسي ريجيد شوسي سومي ريجيد. بالنسبه للشوسي سوبل يعني عندنا واحد الطريق كاين هنا لاكوطمون باش كيتبناو لوط خطوه، وكاين من هنا لا شوسي و شوسي سوبل كنعرفوها مبنيه بالجي بي بي بالبيتيم. الشوسي ريجيد اون بيطون، الشوسي سومي ريجيد كاين شوسي سوبل ريجيد سومي ريجيد بالبيطون والسيمو فري. بالنسبه للكوش اللي كاينين عندنا في الشوسي كيقولوا لتحت. المهم كاين جي ان اف جي ام بي جي، المهم كل كوش على حسب التمرين اللي عطاوكم. المهم داكشي خصكم تكونوا عارفين اللي غنطبقوا في هاد التمرين. المهم قال لك دي sondages ont été effectués le long de tracé en plan prévu pour le projet. Les données de sondage géotechnique sont résumées dans le tableau suivant. هو الطابلو عاطي لكم بلا ما نقراوش راه باين. نمشيو لصوب الموضوع ولا الاسئله. قال لك نوت امبورطون، قال لك الكاتالوج شوسي الكاتالوج اعتذر قال الكاتالوج دي ستركتور تيب شوسي نوف اوتوريزي. قال لك première question calculer l'importance STI de chaque tronçon. Deuxième question dimensionner la couche de forme si elle est nécessaire. قال لك troisième question détermine la structure utilisée ديال الشوسي qui a l'épaisseur plus faible. قال لك عاوتاني calculer les quantités des matériaux pour courte chaussée. على بركة الله. بالنسبة لأول حاجة باش كنبغيو أول سؤال اللي قال لك كالكولي لابورطونس اس تي اي دو شاك ترونسون، خصنا كتمر باش نحدد ديك الاس تي اي. خصنا نعرف خصنا بالأول بعدا نديرو ليتود داناليز غانوميتريك، يعني نكلاسيو لي سول. نكلاسيو لي سول كنمشيو بالنسبة باش تكلاسي لي سول كلاسيفيكاسيون لي سول كتمشي لا باج 48. ايا كلاسيفيكاسيون دي سول نشوفو 48 نمشيو لباج 48. ايا باج 47 كلاسيفيكاسيون دي سول ايا اون فاس ليها 47. المهم دابا نمشيو ل 47 نشوفو شنو فيها. 47 ايا 45. المهم 47 في كلاسيفيكاسيون دي سول، وحنا كنمشيو ل 48 اللي فيها كلاسيفيكاسيون اللي فيها داك الدياغرامات. بالنسبه اللي كتلاحظوا كلشي اللي دي ماكس راهم صغار من 50. عندك 37 صغيره من 50، 25 صغيره من 50، 41 صغيره من 50، 27 صغيره من 50، 48 صغيره من 50. المهم كنمشيو لداك الدي ماكس اللي صغير من 50 ها هو كنمشيو لداك الطابلو. الا لقيتو كلهم اما كيعطيكم كلشي صغار يا اما كيعطيكم كلشي كبار. الا كلتي داك الكبار كتشيل هادوك هاد الدي ماكس، الا كلتي هاد الصغير كتشيل الدي ماكس. هاد الدي ماكس فهمتوا. المهم اول حاجه درنا اول حاجه بالنسبه للسونداج بروميير سونداج ها هو السونداج الاول عندكم دي ماكس كيساوي 37. شنو كتستافدوا في داك شنو كتستنتجوا داك دي ماكس فوق ما تلقاو شي دي ماكس صغير من 50 ملم كتقولوا عندنا اما الكلاس ا ولا بي ولا دي. على العكس الا لقيتو كبير من 50 كتكون عندك اما السي واحد يا اما السي جوج. باش تعرفوا واش السي واحد ولا السي جوج ولا تعرفوا واش السي واحد ولا السي جوج
كنمشيو كنديرو 100 ناقص دي ماكس، خصها تكون كبيرة من 70. إلا كنديرو 100 ناقص داك دي ماكس، إلا كانت كبيرة من 70 كتعرفو عندنا السي. يعني إلا كانت صغيرة من 70 كان عندنا السي دو. في هاد الحالة 37 صغيرة من 50 عندك يا إما أ يا إما بي يا إما دي. إي لي باسو لي صغار هما لي باسو لي صغار من 2 مليمتر عندنا 40%. غير كتجيو تكتبو المعطيات اللي عطانا في الجدول. إي لي باسو صغار من 0.08 مليمتر كتعطي 6%. كيكونوا كتبان لك اما 0.08 مليمتر يا اما 80 ميكرومتر. يعني كضرب من المليمتر للميكرومتر، مليمتر للميكرومتر 0.08 في 1000 في 1000 هي في 10 أس 3 كضرب هي 80 ميكرومتر هي 6%. هي 6%. قلت لكم خصكم تعرفوا واحد العلاقه اي بي كتساوي اوميغا ال ناقص اوميغا بي. ديما خصكم تكونوا عارفينها. كنحسبوها 36 ناقص 19، 36 ناقص 19 عطاتنا 17%. دونك لا كلاس دو سوسول غادي نمشيو باش نكلاسيو حنا كتبنا المعطيات ديالنا وموراها كنمشيو نكلاسيو داك لوصول. شنو كتبتي المعطيات ديالك؟ تبارك الله عليك كتبتيهم ياك. مرحبا. دابا شنو دي ماكس عندك ا ولا بي ولا دي. لي باسون صغار من 2 مليمتر كنمشيو لهنا. لي باسون صغار من 2 مليمتر شحال عطاونا فيها 40%. 40% كتجينا هنا احنا حتى نقطة هنا. إي لي باسو صغير من 80 ميكرومتر هي 0.08 مليمتر هي 6%. كنمشيو كنحطو هنايا كنحطو 8% كنحطوها هنا. لا 6% ماشي 8 اسمحولي 6% كنحطوها هنا. المهم وعندكم عاوتاني اي بي كتساوي اوميغا ان ناقص اوميغا بي 17%. اي بي 17%. اي بي 17 كتجينا هنايا كنجيو نحطو اسكات ديالنا كنطيحو في هاد النقطة بي 4. دونك لا كلاس دو سوسول اي بي 4. مورا ما كنمشيو حددنا لا كلاس دو سول. الخطوه الثانيه كنمشيو نحددو لا كاتيجوري ديال دوك لو سول. كنمشيو للصفحه 11. ديما في لا كاتيجوري كنمشيو للصفحه 11. تما كيبان لكم شي فرات كيبان لك عندك شحال لا كلاس دو سول. سين نصبروا عليها دقيقه. لا كلاس دو سول سين وقع فين مشات. ايوا وقع فين مشات. هيا لا كلاس دو سول عندنا هو بي 4. بي 4 هي عندنا لا كاتيجوري بي 4 كتمشينا عاوتاني كنمشيو داك كلاسيفيكاسيون ار تي ار. كنمشيو لداك الصفحه 11 كنمشيو لداك الطابلو نيميرو 1 كنمشيو لداك لا كلاسيفيكاسيون بي 4. كنمشيو نيشان كنشوفو لا كاتيجوري ديال لو سول دو. احنا عندنا سجلنا القاعده الثانيه اللي هي لا كاتيجوري دو سول. دو سول هي دو. المهم ثالث حاجه كنمشيو عاوتاني لداك الاخر. قالك سوا فيغ ليتود تاع بروجي روتيير كونسيديري ان زون هوميد. زون هوميد كيرمزو لها باش صغيره. اي زون سابل اي دريناج تيب دو. عندنا عاوتاني معطى تاني تيب دو. زون نون انوندابل اي تيب دو. عندنا اي تيب دو. عندنا زون نون انوندابل شوسي سوبل لا دوري دو في. المهم داكشي كاين كامل. كنمشيو للطابلو دي باش نحددو لابورطونس اس تي اي. عندك زون هوميد اش. هي علاش مشيناش هنا؟ حيت قالوا لنا زون انوندابل. قالك زون نون انوندابل. هي زون نون انوندابل يعني زون اور انوندابل. اور هي اور زون انوندابل هي نون انوندابل. كنمشي لديك اش. اما ديك هي اغيج. لا هي اغيد. و دي هي ديزيرتيك صحراويه. و اغيد ضبابيه ولا بحال هكا كلمه. المهم اش اللي شفناها هي هذيك. المهم قالك تيبدو. كنمشيو للكاتيجوري. شحال كان كاتيجوري دو. كنمشيو ديك كاتيجوري اللي هي دو. و كنمشيو هكا تيبدو عندك اس تي 1. دونك لابورطونس اس تي اي تيغال اس تي 1. ساينا السونداج الاول. كنمشيو للسونداج الثاني. دوزيام سونداج. دوزيام سونداج قالك عندنا دي ماكس 25% صغيره من 50%. سمحوا لي
سونداج دو كان عندنا 25 ملم دي ماكس صغير من 50 ملم حتى تكون اما ا اما بي اما دي لا كلاسيفيكاسيون دي سول. ها هي يا اما ا ولا بي ولا دي. الي باسون دي صغار من 0.08 ملم عطاتنا 80%. هي عطاتنا 80%. هي ودابا دخلنا المعطى الجديد اللي هو في بي اس هي لا فالور دو بلو سول. هي البلو 200 كنقبطو لي شونتيو ديالنا كنديرو عليها البلو دي 200 باش نعرفو لا كاباسيتي ديالها. المهم هي في بي اس 0.07%. ديك لو بي اس ديما كتكون بورسون 0.07%. المهم 0.7% كنمشيو عاوتاني لداك كيما قلنا في الاول باج 48 باش نعرفو لا كلاسيفيكاسيون دي سول. ها هو داك الدياغرام عندكم لي باسون صغار من 80 ملم 0.08 هي بالميكرومتر هي 80%. يعني جاتنا هنا 80%. و في بي اس 0.07 0.07 هنا. يعني عندنا لا كلاس دو سول A1 هي A1. et la catégorie de ce sol كنمشيو للباج 11. A1 la catégorie A هي A1 la catégorie de sol 1. وكنمشيو عاوتاني لهنايا كنمشيو لتيب 2 عندك هي اس تي 0. هي اس تي 0. سونداج 3 عاوتاني بوحدو عنده عاوتاني نفسو بحال دو نفس المعطيات ولكن الارقام مبدلين. قلنا دي ماكس 41% صغير من 50%. عندك اما ا يا اما بي يا اما دي. اي لي باسون لي صغار من 2 ملم كيساوي 73%. ها هي 73%. اي لي باسون دو 0.08 ملم 8%. ها هي 0.08%. اي في بي اس عطاونا 0.17%. هي 0.17%. دابا نمشيو لداك الدياغرام اللي كنا كنديرو البروجيكسيون ديالنا في الاول باج 48. ها هي المهم عندنا لي باسون دو 2 ملم عندنا 73%. هي هنا جاتنا 73%. اي لي باسون دو 0.08 اللي صغار من 0.08 كتعطينا 8%. ها هي 8% جاينا هنا. والفي بي اس عطاونا 0.17. في بي اس 0.17 اللي جاتنا هنايا. اي سين نعاودو داك السونداج. عندنا دي ماكس 41%. ها هي اما اولا بي ولا دي. اي لي باسو 2 ملم عندنا 73%. ها هي صافي 0.17 في بي اس كتجيبها هنا وكتعطيك هي بي 1. ها هي بي 1. كنمشيو لداك الكاتالوج. لا باش نحدو لا كاتيجوري كنمشيو لباج 11. باش نحدو لا كاتيجوري كنمشيو لباج 11. لاباج 11 عندنا بي 1. هي بي 1 كاتيجوري دو سوسول هي بي 1. الكلاس دو سوسول هي بي 1. فين جاتنا بي 1 جاتنا بي 1 هنا واقيلا هاد هنا. دونك لا كاتيجوري 3. كاتيجوري 3 ها هي بي 1 جاتنا هنا هي كاتيجوري 3. المهم و لا كلاس دو بورتونس اس تي اي هي عطاتنا لا كاتيجوري 3 هي اس تي 2. اس تي 2 صحيح. بالنسبة للسونداج 4 سونداج 4 بالنسبة لسونداج 4 سونداج 4 عطاونا سونداج 4 سونداج 4 اخوان. سونداج 4 عندنا دي ماكس 27% صغيرة من 50 ملم. دي ماكس 27 ملم صغيرة من 50 ملم. عندك اما ا ولا بي ولا دي. لي باسون لي صغار من 0.08 اي 75%. هي 75%.
اي بي اللي مادام عندك اوميغا ال اوميغا بي كاينه علاقه وحده كتجمعهم اللي هي اي بي كتساوي اوميغا ال ناقص اوميغا بي. 31 ناقص 20 كتساوي 11%. 31 ناقص 20 كيساوي 11%. المهم نمشيو عاوتاني نديرو الاسقاطات ديالنا. عندنا عاوتاني في الباج 48 كنرجعو للباج 48. الباج 48 عندك لي باسون اللي صغار من 0.08 75%. جاتنا هنا 75%. اي بي شحال كتساوي اوميغا ال ناقص اوميغا بي شحال لقيناها 11%. يعني جاتنا في الأ واحد. دونك لا كلاس دو سول أ واحد. هي كا واحد. المهم كنمشيو لا كاتيغوري دو سوسول. لا كاتيغوري دو سوسول كنمشيو كنشوفو أ واحد تحت لنا في الدبرة، يعني تحت لنا في أ واحد تحت لنا في كاتيغوري واحد. المهم دو لا كلاس دو سوسول لا كاتيغوري دو سول اي واحد. دوك لا كلاس بورتون دو سول كنمشيو لداك واحد كتعطينا اس تي زيرو. مادام انا عندك تيب دو يعطيك في 8 كيجي لنا اس تي زيرو. كنمشيو للسونداج رقم 5 اللي هو الاخراني كاع. عندك سونداج رقم 5 دي ماكس 48% صغيره من 48 ملم صغيره من 50 ملم، يعني عندك اما ا اما بي اما دي. اما ا اما بي اما دي. لي باسون اللي صغار من 2 ملم 45%. 45%. لي باسون اللي صغار من 0.08 6%. 6%. المهم اي بي كاينه اوميغا ال ناقص اوميغا بي علاقه قريتوها في الجيو تكنيك العام فايت في جيني سيفيل. 35 ناقص 21 اللي هي 14%. هي 14%. دونك لا كلاس دو سوسول كنجيو لهنا عاوتاني كنمشيو لداك الدياغرام ديال الصفحه 48. 48 سمحوا لي اخوان حيت كنزرب، ولكن باين الامور القاعده كتطبق على كل تو لي سونداج. المهم كنجيو نطبقوا القاعده. عندك 2 ملم لي باسون دو 2 ملم 45%. جاتنا هنا 45%. لي باسون دو 8 ملم 80 ميكرومتر هي 6%. 6%. اي بي اوميغا ان ناقص اوميغا بي اللي هي 14% تحت لنا في البي 4. دونك عندنا لا كلاس دو سوسول اي بي 4. كنمشيو لداك عاوتاني لداك لا كاتيغوري دو سوسول لي باج 11 باش نحدو لا كاتيغوري بي 4. فين جاتنا هنايا لا كاتيغوري 2. المهم و type 2 la catégorie de type 2 ST1. donc la classe de ce est ST1. كان السؤال الاول فهمته. سالينا السؤال الاول. كندوزو للسؤال الثاني. السؤال الثاني قال لك ديمونسيوني لا كوش فورم سي الي نيسيسير. باش نديمونسيونيو واحد لا كوش فورم خصنا نكونوا عارفين، خصنا الا كانت لقيتو بي جي مينيمال كبير قطعا من اس تي اي، يعني باش تعرف شكون كبيره فيهم كتمشي ديك اي تعرف بحال اس تي جوج كتمشي تقبل داك الجوج. بحال بي جي مين بي 3 كتجي تقبل داك 3 كبيره من جوج، هذيك كبيره من جي كبيره من اي. يعني عندنا ضروري الا لقيتي فوق ما تلقى بي جي مين كبيره من اس تي اي خصنا نعرفو بلي ضروري خصنا نديرو لا كوست فورم. وإلا لقيتو بي جي مين ماشي قطعا دابا صغيره او يساوي اس تي اي، عرفوا راه ماشي لا كوست فورم. عندنا واحد الارض، يعني لاغوت اللي كنبنيو عليها لوفراج اللي المهم لاغوت اللي كندوزوها اللي كنفكو فيها العزله، لاغوت اللي كندوزوها راه قاصحه بلا ما نحتاجو نديرو لا كوست فورم. غير باش نزيدكم هذه معلومه وصافي. السؤال الثاني باش نحدو ديما لا ديمونسيوني دو واحد لا كوست فورم كنمشيو لباج 13. خصكم تكونوا حافظين، ماشي نهار الامتحان تجيو وتبقاو عاد تقلبوا غديروا وقتكم. مادام عندنا لو تيب ديال الشوسي سوبل، عندكم في التمرين لو تيب ديال الشوسي سوبل ولا كلاس دو ترافيك تي بي ال 5 هي تي بي ال 5. تي بي ال 5 هي تي بي ال زين. تي بي ال لابرياسيون ديالها لابريفياسيون ديالها هي ترافيك او بوالور اللي الحموله ديالها كبيره من 8 طن. المهم لو تيب دو الشوسي عندنا سوبل كيما عطينك في التمرينه هي سوبل. وعندنا عاوتاني لا كلاس دو ترافيك تي بي ال 5 ترافيك او بوالور 5.
تي بي اس تاك لابريفياسيون ديالها اللي مكانش عارفهم. صافي عندنا السوبل. وشنو واش عندنا تي بي ال تي بي ال 3 لا عندنا تي بي ال 4 تي بي ال 5 موجوده بين هاد 4 و 6. المهم كنمشيو كنشوفو بي جي مين هي جوج مادام، وكنمشيو كنقارنو عاوتاني بي جي مين مع اس تي اي. بي جي مين كيساوي بي دو و اس تي اي كيساوي اس تي ان. يعني كتشوف داك الواحد مع الجوج شكون كبير، جوج ولا واحد. عندنا الجوج كبيره من واحد يعني بي جي مين كبيره من اس تي اي، يعني دو لا كوش فورم يعني نيسيسير. دو لا ديمونسيون دو كوش فورم. انا نوريكم كيفاش كديمونسيون كتولد طلعوا لداك الجدول تي بي ال 4 تي بي ال 6. نتوما من كتبغيو تختاروا واش اف 1 ولا ام تي، ديما كتمشي نتا الاف 1. الا عطاوكم ام تي عاد كتمشيو لها اف 1. وعندنا اس تي. شنو هو اس تي 1؟ دونك لا ديمونسيون دو كوشت. عندنا بي 2 بي جي مين هي بي 2 ها هي. دونك لا ديمونسيون دو كوشت فورم هي 10 اس سي زائد 25 سنتيمتر اف 1. ها هي باينه. لو سونداج الثاني. السونداج الثاني عندنا تيب شوسي تا هو سوبل الى كلاس دو ترافيك تي بي 5 حتى هي ديما. عندنا بي جي مين عندنا هي سوبل و تي بي 5 حتى هي بي 2. و دونك حتى هي بي 2 كبيره من شحال من اس لقينا في السونداج الثاني. بارابور للسونداج الثاني بارابور للسونداج جوج لقينا اس تي اي كيساوي اس تي زيرو، يعني جوج كبيره من زيرو كوشت فورم يعني نيسيسير. يعني ديمونسيون دو كوشت فورم عندك بي 2 عندك اف 1 يعني عندنا اس تي زيرو، يعني عندنا 10 اس سي زائد 40 سنتيمتر اف 1. هي 10 اس سي بلس 40 سنتيمتر. هذيك 10 سنتيمتر اس سي بلس 40 سنتيمتر اف 1. 10 سنتيمتر اس سي بلس 40 سنتيمتر اف 1. بالنسبة للسونداج نيميرو 3 قلنا لو تيب شوسي يسوبل اي لا كلاس دو ترافيك تي بي ال 5 كيما هنا. المهم نفس الحاجة بي 2 اي بويسك بي جي مين وكاين اس تي 2 بحال بي 2، يعني ماشي ضروري خصنا نديرو لاكوش فورم. دون لاكوش فورم ني با نيسيسير. دابا كنمشيو لسونداج 4. سونداج 4 عندنا قلنا لو تيب شوسي يسوبل الى كلاس دو ترافيك تي بي ال 5 دو لا بي جي مين تيغال بي 2 تاهي نفسها اس تي تيغال اس تي 0. دونك جوج كبيره من 0 دونك لاكوش فورم نيسيسير. دونك لا ديمونسيون شوسي عندنا اس تي 0 او بي 2. دونك لا كوست فورم 10 سي بلس 40 سنتيمتر اف 1. دابا ندوزو للسونداج الاخراني. قلنا لو تيب شوسي اي سوبل الى كلاس دو ترافيك نس تي بي ال 5 دو بي جي مين تيغال بي 2 تا هي كبيره من اس تي اي. دونك لا كوست فورم اي نيسيسير دو لا ديمونسيون دو كوست فورم. هيا عندكم اس عندك في هذا شويه نشوف هذا السونداج. عندك اس تي واحد وبيدو. لاش لا ما نديروش 10 اسي زائد 25 سنتيمتر اف 1. دابا السؤال الثاني سالينا. دابا غنمشيو للسؤال الثالث اللي كيقول لك. السؤال الثالث كيقول لك troisième كيسيون كيقول لك ديتيرميني لا ستركتور يوتيليزي ديال الشوسي. باش نحدو واحد لا ستركتور الشوسي الصفحات خصكم ضروري تعرفوهم. تبعوا معايا هذا الفيديو غتعرفوا الصفحات. كنمشيو لاباج 20 صفحه 20 صافي 20. عندك هما دوك البقالات ديال القراي. المهم عندك تي بي ال 5 و بي 2. وباش نعرفوا واش عندنا لا دوغي دو فيسيون نديرو لونغ ولا كورت كنمشيو فما نلقاو لي تي بي ال كبيره من تي بي ال 4. في هاد الحاله عندنا تي بي ال 5 كبيره من تي بي ال 4. تي بي ال 5 كبيره من تي بي ال 4 كنمشيو للكورت. تي بي ال 5 فيما تلقى شي تي بي ال صغار عدد ديال لي طوموبيل اللي كتمشاو في الطريق صغار مربعه كتعرفوا لونغ. المهم عندنا بيدو ولكن ناقصنا تي عندنا بيدو. المهم دابا شنو عندنا لا شوسي سوبل. باش تعرفوا عندنا واحد لا شوسي سوبل خصكم تعرفوا راه باش تعرفوا شوسي كي سوبل قلنا راها بالبيتيم هي سوبل. المهم عندنا بيدو و تي بي اي 5 يعني كورت كتمشي كتحسملو هذيك. هي 20 جي ان ار 20 جي ان ار و 30 اف 1 كتسمعوا هاد الشيما. عاوتاني الشيما رقم 2
قال لك لا كوش دو باز اون ماتيريو نون لي، يعني ما كايناش بي دو، كاين غير تي بي اس 5، ما ترسم حتى حاجه هنا. كاينه عاوتاني شنو كاين في الفيديو لا اسمح لي. كاين عاوتاني لا كوش دو باز اون غرافي ميزيون، يعني ان تي بي اس 5 او بي 2 ولا ديغي دو في كورت، هيا كترسم له هذيك. عاوتاني جي بي بي، عندنا تي بي ال 6، لا ما كاين تي بي ال 5 او بي 2. دونك راه عندنا كترسم له هذيك، ولكن اش قال لك ليبيسور؟ لا، اش قال لك كاين ليبيسور بلي فيبل. لابيسور بلي فيبل كتمشيو كتجمعوا هذيك 20 زائد 20 40 زائد 10 50 زائد 5 55، وهنا عاوتاني 20 زائد 12 32 زائد 5 37. يعني كتختاروا الصغيره فيهم، ها هي 37 صغيره من 55، ها هي. وكذلك ملي عطاوكم هنا مثلا غير طحنا في وحده، ما تحشوا جوج ديروا نفس القضيه. صافي حنا سينا السؤال الثالث. بالنسبه للسؤال الرابع شنو قال لك؟ كالكولي لي كونتيتي دي ماتيريو بار كورد شوسي. بالنسبه للكورد شوسي شنو لقينا دابا؟ دبرنا عليها وحده شنو؟ دابا نشوفوا شنو مشينا بي دو تي بي صافي مشينا درنا هذيك. المهم كتمشيو هادوك اللي قبل كاع، زين نشوفوا كاع شنو كاين هنا كاع باش ما ندخلش الاخوان، باش ما ندخلش الاخوان الاعزاء. يعني احنا لكم واحد القضيه، فيما تلقاو السبل مشيو بديو من اللي فيش نيميرو 1 حتى لهاد اللي الفيش اللي فيها جي بي بي. كاميرا شويه عينا سمحوا لي. اما الا قالوا لك عاوتاني كوش غراف سيمو تيب 1 كتمشي هنا، قال لك غراف تي بيتون سيمو كتمشي هنايا. اما الا قال لك زون نون ستابل، زون انستابل يعني نون ستابل اللي ماشي ستابل، فهتمين طحنا في زون ستابل كتمشي كتنيشان قاصد هذه بوحدها. المهم لي كورت شوسي باش نكالكوليوهم لي كونتيتي. صافي كتمشي كتشوف ا0. مشينا اختارينا بالنسبه لهاد لافيش، اختارينا تي بي، اختارينا هذيك 20 زائد 30 50 سير. اختارينا هذيك، ما مشيناش لهاديك، اختارينا حتى حاجه هنا، حتى لعبه اختاريناها هنا. كنمشيو لهاد شنو اختارينا هنا؟ عندك تي بي اس 5 بي 2 كورت 5 6 زائد 12 18 زائد 25. 18 زائد 25 هي 43. 43 زائد 10 53. حيد عليا بالك. كنمشيو عاوتاني مشينا تي بي 5 لينايا، درنا 5 زائد 12 شحال؟ 17 زائد 20 37. شكون الصغيره فيهم؟ هي 37، هي هذيك. كنمشيو هذيك باش كنحسبوا الكالكول ديال الكورت شوسي لي كونتيتي. اون كالكول لي كونتيتي دي ماتيريو بور كورت شوسي دابخي لا ستركتور سويفون. عشا كتمشي ديما مشي بدي من هنايا اسمحوا لي، من هنا 20 اف ان ماشي من الفوق 5 او بي زائد 8 من التحت 20 اف ان زائد 8 جي بي بي. لا اسمحوا لي، نمشيو من هنايا 20 اف ان زائد ماشي من هنايا، من هنايا 20 اف ان زائد 12 جي بي بي زائد 5 او بي. هي 20 اف ان زائد 12 جي بي بي زائد 5 او بي. وعندنا في هاد ليكزارسيس الاخوان، عندنا في هاد ليكزارسيس عندنا عندك بيكا لي بيكا. عندنا بيكا زيرو، كنديرو واحد المنحنى بحال هكا. بيكا زيرو 500 2000 2500 3000 3700. ولكن باش تحسب باش تعرفوا لا لونغور اللي كنحسبوا بها، حيت لو فوليم كيساوي لونغور في لارجور في لاوتور، ولكن لونغور باش نعرفوا كنحسبوها كتمشيو ديما لهاد الاخرانيه اللي هنا، هي اللي كتحسبوها لا لونغور اللي كتعتمدوا عليها، هي لا لونغور اصلا. هي كتساوي لا لونغور.
بعد نعطيكم انا مشى مليون كذا كذا ومجاو لنا وكاك 5000 5000. المهم لا كونتيتي عندك 3000 حنا اصلا ما عطوناش فيها التمريره لاغجور ديال الشوسي. نعتبروا لاغجور ديال الشوسي 6 متر، ديما من ما يعطيوها لك ما تفوتوش 6، اعتبروا ديما 6. يعني كنت عندك 3700 لا لونغور في لاغجور ديال الشوسي اللي هي 6 في ديك 0.20 ديال اف 1. ايا كونتيتي اف 1 ساينا كونتيتي ديال اف 1 كنمشيو لا كونتيتي ديال الجي بي بي اللي هنايا. يعني درنا 3700 حتى هي في 6 على لارجور ديال الشوسي في 12 جي بي بي اللي هي 0.12 من سنتيمتر لمتر، 0.12 جي بي بي 0.12. اش عطاتنا لا كونتيتي. كنمشيو حتى لا كونتيتي او بي، كنمشيو عشان نحسبوا لا كونتيتي ديال او بي. بالنسبه لا كونتيتي ديال او بي ديما هادي كندخلو فيها لا دونسيتي. ديما في الاوبي كندخلو لا دونسيتي، خويا كاع ما دخلناهمش، ديما هادي كندخلو لا دونسيتي. علاش؟ الا ما عطاكمش لا دونسيتي اعتبروا لا دونسيتي 2.34 طن بار متر كوب. يعني هنا ما عطاوناش كاع لا دونسيتي، نعتبروا 2.34 طن بار متر كوب. هنا كونتيتي كيساوي 3700 فوا 6 لا لارج ديال الشوسي. شحال قالك 5، يعني 5 سنتيمتر كيساوي 0.05 متر، يعني بليز فوا 0.05 كيساوي 1110. كنقبضو ديك 1110 اللي خرجتنا في الكونتيتي كنضربوها في داك لا دونسيتي هي لا كونتيتي توتال. ودابا نشوفو واش باقي شي سؤال ولا ما باقيش. دابا رحنا سالي. دابا شنو وصلنا لا كونتيتي دي ماتيريال بور كورشوسي. دابا كانت ثاني التمرين، كنتمنى الفرجة تعجبكم وحتى الفيديو الاخر ان شاء الله.